نكمل دورة العروض. اليوم بحر البسيط. طبعا بحر البسيط يعتبر يعني أنا مثال يعني أجمل بحر. يعني طبعا بحر جميل جدا جدا، نغمته جميلة جدا. طبعا معظم يعني هتلاقي بقى ايه شوقي والمتنبي والشعر الجاهلي والشعر الحديث كله بيكتب ايه على البسيط. طبعا بحر البسيط المشكله فيه ان في نت وعجن كتير في الكلام في الايه في كتب العروض. احنا ان شاء الله هنبسطه، وهو اللي انا هحتاجه منك في بحر البسيط تعرف النغمه بتاعته. نغمه بحر البسيط لا مستفعل فاعل مستفعل فاعل، طبعا عليها بقى المنظومات ويا رب صل وسلم ما أردت تعالى والايه يعني ايه هذه القصات كثيره، وفي برضه طبعا منظومات وكده. فبحر البسيط كتبسيط ليه هو له اكثر من عروض. يعني هو بيجي مجزوء وبيجي اللي هو مخلع البسيط المشهور والبسيط. المطلوب منك ان انت تعرف البسيط البحر نفسه اللي هو ايه بقى؟ مستفعل فاعل مستفعل فاعل، والناحية الثانية مستفعل فاعل مستفعل فاعل. البحر طبعا فاعل لا تأتي أبدا ايه كذلك، بتيجي ايه فاعل. يعني لن تجد في هذا البحر زي قلنا في الطويل ايه فاعول ومفاعيل فاعول ايه مفاعل، ما بيجيش مفاعيل كذلك. يبقى مستفعل فاعل مستفعل فاعل، ما يجيش فاعل ابدا الا طبعا حالة ايه في التصريح. طيب العروض اللي هي فاعل هنا بيحصل فيها ايه برضه؟ تيجي فاعل فاعل، تيجي ايه فاعل، تيجي ايه يا فاعل يا فاعل، ما تجيش غير كده. طب فاعل فاعل ايه المقصود من فاعل؟ ان دايما يبقى هنا حرف ايه لا مكان الالف ساكن، هيبقى في الكونفيت. ان الرسول النور يستضاء ايه به مهند من سيوف الله مسلول، مكانها بيجي دايما ايه حرف لين الف واو ياء. ساكن قبلها مفتوح. ساكن ما قبلها هيبقى حرف ايه الحروف العله، يعني لازم يبقى حرف عله مكان الالف. يعني تقول ايه وان صخرا لايه لتؤتم الهداة به ايه كانه علم على راسه نار كانه علم في راسه نار. فدايما بيبقى مكان الالف حرف من حروف العله، الف او واو او ياء، واو مضمومه قبلها او ياء ايه مكسور ما قبلها او الالف. خلاص ده كده بحر بسيط. طب ايه قصه المجزوء واللي مش المجزوء والكلام ده؟ وهتلاقي اضرب كثيره وكلام زي كده. الكلام ده هتلاقيه نادر جدا جدا ولا تكتر، يعني هتلاقي ايه نادر، بس احنا بنعرفه من باب المعرفه. لكن ده انا عايز البحر البسيط تركز في نغماته هي ايه ده اللي معروف. المخلع طبعا برضه ايه يعني في بعض الناس بتكتب عليه وكده. المخلع برضه هنعرفه ايه كمعرفه سريعه. لكن البحر البسيط زي الطويل. الطويل كان ايه كل اللي في البحر طويل فعول مفاعل فعول مفاعل، والناحيه الثانيه ايه في الضرب فعول مفاعل فعول مفاعل او مفاعل او مفاعل. برضه البسيط هيبقى مستفعل فاعل مستفعل فاعل، ما تجيش فاعل. طب مستفعل فاعل مستفعل يا اما فاعل يا اما فاعل. من ضمن الامور الظريفه اللي بيخلوا فاعل ايه فاعل، يعني خلي فاعل يربط لك الدنيا. طب انت فاعل دي يعني معنى كده ايه ان حذفنا الالف وسكتنا العين. فشوف التحويل ده من الغرائب بتاعت التحويل، ان انت تلاقي فاعل تيجي ايه يروح محاولينها يقول لك ايه مستفعل وفاعل، مع ان فاعل لان هي اصلا ايه دايما ده حرف عله. يعني حتى بالمضمون يعني المفروض انت راجل ايه يعني مثلا بتتبع النغمات وكلام زي كده، انت عارف ان هنا ما تجيش فاعل دي ما تجيش الا ايه مكان الالف يا واو يا الف. فمعنى ذلك
او فاعل او فاعل. طيب مستفعل بقى الزحفات اللي فيه مستفعل ممكن تيجي ايه؟ متفعل، ودي جميله جدا. وهنا فاعل تيجي فاعل، وهنا برضه مستفعل بتيجي ايه؟ متفعل، وفاعل بتيجي فاعل. تمام؟ طيب يعني ما تجيش فاعل في الوسط، ما تجيش، هي تيجي فاعل ايه او فاعل. طب مستفعل تيجي متفعل، وممكن تيجي ايه؟ مستعل، ممكن تيجي برضه ايه؟ ماشي، مستعل. بس هذا ايه؟ مع ان ايه جوزوه كده، بس ايه هتلاقيه قليل، ده هتلاقيه نادر. ده طبعا حسن جدا. في بقى مشكله بالنسبه للتفعيله، هذه التفعيله وهذه التفعيله بالذات في العصر الحديث، زي مشكله ايه؟ مفاعل هناك تقريبا. مستفعل الثانيه ومستفعل ايه؟ الثانيه. هنا قال بيقولوا ايه؟ بيقولوا ان مستفعل لو كانت متفعل بيقول لك ايه؟ في بيستقبحوها خاصه في العصر ايه؟ الحديث. بيقول لك ان مستفعل ما تجيش ايه؟ متفعل ومستفعل. وفي بعضهم بيقول لك ان المستفعل دي بس، يعني ممكن تيجي ايه؟ متفعلون. ده الكلام اللي بيدور في الايه بالذات في العصر الحديث. عشان انت لما تيجي تتكلم شاعر، الشعراء دلوقتي مثلا ايه ممكن تيجي تقول له بيت مثلا او تكتب بيت يقول لك لا ده ايه ده الزحاف، هذا الزحاف ايه مثلا قبيح او كلام من هذا القبيل. فمستفعل طبعا احنا قلنا مستعل دي اللي ايه؟ ده اللي ايه؟ لا بص متعل ده قبيح ومش هتلاقيه. مستعل ده قلنا ايه؟ قلنا قليل. متفعل الاولانيه ودي حسن. التفعيلتين التانيين بالذات في العصر الحديث او الكلام اللي داير هذه الايام ان ايه؟ ان مستفعل ما تجيش ايه؟ متفعل. ولكن طبعا ده كلام ايه؟ في الشعر الجاهلي كان ايه؟ اتى على الاثنين وهنشوف بعض الابيات. طبعا في قبل مستفعل في حشو طويل، احنا قلنا هناك ايه؟ قبض مفاعيل في حشو طويل وقلنا الابيات عليها. فهنا مثلا في ابيات للنابغه الزبياني: صارته ما خلا لبنه لاهق وفي القوائم مثل الوشم بالقاري. صارته دي ما فيش مشكله. ما خلا فاعل، لبنه هتبقى ايه؟ متفعل. ده استخدام، انا بقول ايه على الاستخدام ليه؟ ان ايه؟ النابغه الزبياني استخدمه كده. وقال ايضا: وقلت يا قوم إن الليث منقبض على براثنه لوثبة الدار. برضو وقلت يا متفعل. قوم إن الليث مستفعل قبض على براثنه لوثبة تبقى ايه؟ متفعل. الشطر الثاني احنا بنقول لك على براثنه، على براء متفعل، ثينه فاعل، لوثبة متفعل لوثبة الضاد. تمام؟ فاعل. ماشي. وقال الأعشى: علقتها عرضا وعلقت رجلا غيري وعلق أخرى غيرها الرجل. ماشي. علقتها عرضا وعلقت متفعل. تمام. ونور القيس برضو: أبعد زيدان أمسى قرقرا جلد وكان من جندال أصم منضودا. أبعد زيدان أمسى قرقرا وكان من إيه؟ جلدا وكان من جندال أصم. يبقى إيه بقى؟ وكان من جندال أصم من. ماشي؟ طيب يبقى طبعا يبقى موجود، يبقى اقل درجاتي على هذا الاستخدام بايه؟ يبقى صالح. تمام؟ بس احنا بنقول ان العارضين بالذات، يعني العارضين بالذات في العصر الحديث برضه تلاقي ناس في ايه؟ في الشارع بيجي لهم حاجات كده، تلاقي ايه؟ يعني مثلا واحد يقول لك تزوجت خلاص، فطبعا ايه؟ هو على استخدامه اللي موجود ده كده يبقى على اقل درجات ان ايه؟ مستفعل الثانيه والرابعه يبقى ايه؟ يبقى صالح. تمام؟ هذا ما يدور في البحر الطويل، في بحر مصر. طيب ايه بقى المخلع والحاجات دي؟
هبقى اذكرها في الاخر، بس انا عايز اهم حاجه ده اللي تركز فيه، لان هو ده اللي هتلاقيه بقى ايه كثير جدا. وانا ما اظنش يعني ايه ان واحد يكون نغمه البسيط دي ويسيبها ويخش على المكسور، ده المكسور نغمته يعني مش ايه. واخد بالك يعني مثلا مستفعل فاعل مستفعل مستفعل فاعل مستفعل، شوف النغمه دي بالتالي مستفعل فاعل مستفعل فاعل، فلذلك تلاقي البسيط الناس بتكتب عليه بكثره كثيره جدا، لكن المجموعه تلاقي ايه حاجات نادره يعني. فاحنا ايه عايزين نركز في ده الاول وبعد كده ان شاء الله نبقى ناخد طيب حد بقى مجهز؟ طبعا عندكم ايه؟ خسارة بقى يعني اليوم على القاع بين الباني والعلمي احل سفك دمي في الاشهر الحرم بتاعت مين؟ شوقي. نهج البرده جميله جدا. واخد بالك؟ عندك طبعا ده الضرب الاول اللي هو ايه؟ هنا فاعل وهنا فاعل. العود طبعا فاعل ايه؟ فاعل. طيب حد كده هات وقرا كده عليه. مش محضر حاجه بس كان مطلع اول بيت في بتاع البارودي برضه نهج البرده. لا شو انا عايز اي حاجه. انت هتقول ان هو ايه؟ مستفعل فاعل مستفعل فاعل مستفعل. يا رائد البرق يا رائد البرق من دارة العالم قول مستفعل فاعل الاول. مستفعل فاعل مستفعل فاعل مستفعل فاعل مستفعل فاعل يا رائد البرق من دارة العالم. انت مدخلها في بعضها. قول بالتاني قول بالتاني انا ملخبط. أو بالتالي ريم على القاع بين البني والعلم أحل سفك دمي في الأشهر الحرم. ماشي تمام قول. رام القضاء بعين جؤذر بعيني رام القضاء بعيني جؤذر أسدا يا ساكن القاع أدرك ساكن الأجم يا ساكن القاع أدرك ساكن الأجم. ماشي كده. كف خاطري عانق الأقصى ولا تهمي وكل البؤور ودائما واصرف على الحرم بلغ سلامي وشوقي واعتذر ردفة يحيى أسيرا فلم يملك سوى الكلم يحيى أسيرا فلم يملك سوى الكلم حتى قريت أسير مثل شاعره لكن يوما سيضحي فيه كالحمم عايز ايه قراءه كتير. شوف انت لما تمسك وتقعد بقى تقرا على كده انما تبقى تمام. مش معلش الحلقه كل واحد بتاع يا رائد البرق يمن دارة العلم. يا رائد البرق ايه؟ يمن دارة العلم. يا رائد البرق يمن دارة يعني هي بسيطة. انت بس انت بتخرج الحروف عادي يعني هي يا ايه يا دارة ايه؟ يا دارة البرق يا رائد البرق يمن دارة العالم. ماشي كمل كلام. ليس الغريب غريب الشام واليمن إن الغريب غريب اللحد والكفن إن الغريب له حق لغربته على المقيم في الأوطان والسكن لا تنهرن غريبا حال غربته الدهر ينهره بالذل والمحن. يا عايز يوصل لغايه سفري بقى. سفري. شوف البيت بيقول لك ايه بقى؟ الناس كلها بتطبق سفري بعيد وايه؟ وزادي لن يبلغني. ماشي. الناس كلها بتنطق ايه؟ سفري دي كسر البيت. في حاجه اسمها سفري؟ اقرا كده سفري مش هتيجي. انت مش هتعرف تطلع اصلا المطلع بتاعها. فلازم تقول ايه؟ سفري. سيبك من المتفاعل. انا بتكلم على ايه؟ خلي بالك هنقول ايه؟ سفري بعيد وزادي لن يبلغني. لو قلت سفري مش هتيجي تقول سفري. حد يقدر يقولها؟ لا يقولها بالنغم. سفري. شوف لا مش هتقدر تجيب سفري. انا عايزك تجيب سفر نفسها. سيبك من بعيد. شوف انت عايز تطلع بالنغمه مش هتطلع معاك. لذلك تقول سفري بعيد سفري بعيد مستفعل. لكن لو قلت سفري فلذلك تلاقي الناس كلها ايه؟ او المشهور يقول لك سفري. لا ما تنفعش تقول سفري اصلا. ماشي. اقرا يا حسين. بان سعاد فقلبي اليوم لا ده الضرب الثاني. ليل طويل
وهل تراه يشقي والليل يشقي ومحر. خذ اليوم على القاعد، اقرا اليوم على القاعد. تحريم على القاع بين الباني والعالم أحل سفك دم في الأشهر الحرم. رمى القضاء بعين جدار أسدا يا ساكن القاع أدرك ساكن الأجل. لما رانا حدثتني النفس قائلة لما رنا حدثتني النفس قائلة يا ويح جنبك بالسهم المصيب رمي. ازاي رمى ده القاعدة القصيدة فيها أبيات لو وصلنا لها اللي هو ايه اللي هم كانوا بيتكلموا فيهم عن الإسلام انتشر بحد السيف. الأبيات دي انتوا لو تفتكروا كان مرة جابر عاشور كتب مقالة اللي هي ايه السلفيون المتطرفون يكفرون شوقي، فكنت كتبت عليه مقالة هل السلفيون يكفرون شوقي أم شوقي هو الذي يكفر العلمانيين، وجبت بقى أبيات وكده على أبيات في أتاتورك بقى والكلام ده. فمن ضمن الأبيات اللي هو تؤخذ لشوقي في القصيدة نهج البردة كان طبعا شبهة الإسلام انتشر بالسيف كانت يعني ما كانوش يعني زي ما تقول كانت عاملة قلق كبير جدا. فشوقي كتب 4 أبيات يعني كانوا قمة في الروعة في الرد، لدرجة إن الشيخ الأزهر ساعتها قاعد في الجامع الأزهر وقاعد ياخدهم ويقراهم. شوف بقى الأبيات بالإيه؟ قالوا غزوت ورسل الله ما بعثوا لقتل نفس ولجأوا لسفك دم جن وتضليل أحلام وسفسطة فتحت بالسيف بعد الفتح بالقلم لما أتى لك عفوا كل ذي حسب تكفل السيف بالجهال والعمم والشر إن تلقاه بالخير ضقت به ذرعا وإن تلقاه بالشر ينحسم. أبيات رائعة يعني هو بيقول لك قالوا غزوت ورسل الله ما بعث. شوف الشعر يعني ممكن كم بيت يعني العلماء يقعدوا يردوا فيه وكلام زي كده، هو أبيات بسيطة جدا خلاص. قالوا غزوت ورسل الله ما بعثوا، هم كانوا بيقولوا كده إن إزاي النبي ده النبي رحمة مبعوث ليه بقتل بالسيف والكلام ده، بعثوا لقتل نفسه ولا جاءوا لسفك دم قال جهل وتضليل أحلام وسفسطة فتحت بالسيف بعد الفتح بالقلم. يعني انت دعيت الناس وكلام زي كده لما أتى لك عفوا كل ذي حسب الناس العاقله وكده أتى تكفل السيف بالجهال. في ناس مش هتيجي معاها الا والشر وان تلقاه بالخير ضقت به زرعا وان تلقاه بالشر ينحسب. في ناس كده شر مهما تعمل ما هو خلاص شر مش هتقدر تبلغ دعوتك الا لما نزلت تزال. والشر ان تلقاه بالخير ضقت به زرعا. بصراحه ابيات بقول لك شيخ الازهر ساعتها قاعد يقرا الابيات دي في الجامع الازهر ويشرحها وكده للناس. ماشي اتفضل. تفخاطري عنق الأقصى ولا تهني وابكي البحور دما. لا مش كده، ادي نفسك فرصة اقرا اخرج الحروف كده. وابكي البحور دما واذرف على الحور. ايه بقى المشكلة؟ طب ايه اللي كان حاصل بقى؟ لا انت انا مش قصدي على التعب، انت بتاكل الكلمات. طب بلغ سلامي وشوقي واعتذر لفتى يحيى أسيرا فلم يملك سوى الكريم حتى قريضي أسير مثل أسير لا حتى قريضي أسير مثل شاعري. انسيابيك انت اقرا كده هتلاقي ماشي. حتى قريضي أسير مثل شاعره لكن يوما سيضحي فيه كالحمم. مش كالحمم مشكلة الاسم. رمى القضاء بعين جؤذر أسدا يا ساكن القاع أدرك ساكن الأجم. لما رانا حدثتني النفس قائلة يا ويح جنبك بالسهم المصيب جحدتها وكتمت السهم في كبدي جرح الأحبة عندي غير ذي ألم يلائمي فيها وهو الهوى قدر لو شفك الويل لم تعدل ولم تلم. الحمد لله لا أبغي به بدلا. دي ايه بقى؟ بيت الأفعال. بيت الأفعال. الحمد
لم يبلغ برضوانه شوف لما تكون منظومه معموله على البسيط تدل ان ايه يعني اللي كاتبها متمكن جدا نعمل على البسيط. ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد فالفعل من يحكم تصرفه يحوز من اللغة الأوف والسبل، فهكا نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجمل. بفعل الفعل التجريد أو فعل يأتي ومكسور عين أو على فعل، فالضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فاعل. وجهان فيه من احسب مع وغرت واحد تنعم باء استولد يابس وهيلة، وأفرد الكسر في من ورث وولي ومنعت ومت مع وفقت حلا. طب ده الايه؟ الضرب الاول اللي هو ايه فاعل. طب الضرب الثاني ايه فاعل. طبعا في كتب العروض هتلاقي كثير من كتب العروض تكتب ايه بدل فاعل فاعل في قصه التحويل اللي هم ماسكينها دي، يعني حتى دي مش محتاج اصلا تحويل. يروح برضه ايه لازم يعمل حاجه كده يحط لك فاعل. وطبعا قلنا ان دايما الالف دايما لازم تكون ايه مكانها قبل حرف الروي، لابد ان يكون ايه حرف علة. تمام. طيب طبعا القصيده المشهوره فيها جدا ايه بان السعاد. بان السعاد فقلب اليوم متبول متيم اثرها لم يفتى مكبول. ماشي معاك حاجه؟ لا أو بان السعاد ماشي قول اي حاجه انا عايز اي حاجه تقول حتى لو حاجات تانية. قول بان السعاد. ماشي قول بان السعاد. خد بالك سؤال عاوز من سؤال. بانت سعاد فقلبي اليوم متبول متيم إسراها لا شوف متيم إسراء. انت هي نون، انت انطقها نون. متيم نون، التنوين هنا عبارة عن نون، يبقى متيم إسراها لم يفتى مكبول. متيم إسراها لم يفتى مكبول. وما سعاد غداة البين إذ رحلوا إلا أغنوا غاضل الطرف مكحول. هيفاء مقبلة عجزاء مدبرة لا يشتكى قصار منها ولا طول. اي حاجه اللي عنده انا عايز الف حروف اللي في دماغه اللي عايز يالف كلمتين. المهم تقول حاجه على نفس الوزن. ليلي طويل وحطره يشقيني والليل يشقي ومحر بمغبوني. إذا ظننت سواد الليل محتضرا إذا به محتضرا يحتضر صح؟ إذا ظننت سواد الليل محتضرا إذا به بالصبا يبني ويظلميني. أيقنت أن لليل باخرا ودنا وهل ترى أنتهي أو ينتهي دوني. ماشي تفضل. تجلو عوارض وزير من إذا ابتسمت كأنه منفاس من رحم معلول. على صوتك شوية. شجت بذي شباب من ماء محنية. شجت بذي شباب من ماء محنية صاف بأبطح أضحى ومشمول. تجلو الرياح القاد عنه وأفرطه من صوب سانية بيض يعاليل. أكرم بها خلة لو أنها صدقت موعودها أولى والنصح مقبول. لكنها خلة كالسقى من دمها فجع وولع وإخلاف وتبديل. فما ندوم على حال تكون بها كما تلون في أثوابها الغول. ولا تمسك بالعهد الذي زعمت إلا كما تمسك الماء الغرابي. ولا تمسكوا ولا تستزروا ولا كده. تمسك. هنا في الورقة الثانية اللي عنده مختلفة عن اللي معانا في كذا كده. خلاص ماشي. فلا طب كمل قول اسمه.
أسام منذ سنين القهر لم آمن وبئس قهرا لحر عيش مسجون كأنني سابح في البحر. شوف ايه اللي بيحصل؟ بتروح مد حرف ايه؟ تمد الف يعني لا تعب ولا حاجه. كأنني سابح في لا مش سابح، انت ما بتقدرش تسبحه كده. سابح وقول سابح زي ما بتقول. كأنني سابح في البحر مجتهد. ايه المشكله بقى؟ انت بتقول انت قبل كده ايه انتهى؟ لا هي كأنني سابح في البحر مجتهد. وما له شاطئ هل ذاك يثني. شوف بقى لو كان قال وما له اضطر هنا اعمل ايه؟ تدي لها اشباع. وما له متفعل. لو ما قالش له شوف الاضطراب اللي حصل. ماشي وما له شاطئ هل ذاك يثني. إن يظهر الشاطئ المأمول أستريح وإن حرمت سأمضي العزم يغني. ماشي. اللي انت محتاجين يا اخوانا تقروا كتير. لازم تقرا لان وتركز في حاجه في النغمه، لازم تظبط النغمه تقعد تقراها كده. تمام؟ جيب بنات سعاد، جيب ديمون على القاع، جيب اي حاجه على البسيط منتشر جدا. أستنجد الصبر فيكم وهو مغلوب وأسأل النوم عنكم وهو مسلوب وأبتغي علمكم قلبا سمحت به وكيف يرجع شيء وهو مرهوب ما كنت أعلم ما مقدار وصلكم حتى هجرت بعض الهجر تأديب. طب قول اول بيت كده، كتاب اول انت. أستنجد الصبر فيكم. استنجد بنون أستنجد بنون ازاي؟ استنجد الصبر فيكم وهو مغلوب. الصبر فيكم وهو مغلوب. وأسأل النوم عنكم. ده ايه؟ ده تصريح طبعا. واسألوا النوم عنكم وهو مسلوب. طيب احنا هنا قلنا وهو. خد بقى وأسأل النوم عنكم وهو مسلوب. وهو ما ينفعش اقول وهو. ماشي ليه؟ وأسأل النوم عنكم صح؟ ومسلوب. وأسأل نوم عنكم ومس. ماشي؟ فلازم تقول لو قلت وهو هيكسر البيت. وهنا برضه استنجد الصبر فيكم وهو مغلوب، ولازم ما ينفعش هو. تمام؟ ماشي. وما تمسك بالوصل الذي زعمت إلا كما تمسك الماء الغرابيل كانت مواعظ عقوب لها مثلا وما مواعظها إلا الأباطيل أرجو وآمل أن يعجلن في أبد وما لهن طوال الدهر تعجيل فلا طوال قولوا طوال طب شوف قول لي كده لابد إن رسولنا نور. إن الرسول لنور يستضاء به. إن الرسول لنور يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول في عصبة من قريش قال قائلهم في بطن مكة لما أسلموا زالوا فما زال أنكس ولا كشف عند اللقاء ولا من معازيم. خلوا بالكم من حاجة. القافية أو هنا أدام ألف بتثبت ألف، لو واو بتبقى إيه؟ ممكن تيجي واو أو ياء بتبدل. شوف قال إيه؟ زولو. ماشي؟ يقول إيه؟ لما أسلموا زولو. لا أنا قصدي قولوا زولو معازيم. معازيم. يعني ممكن تيجي واو أو تيجي ياء. واو أو ياء بيتبدلوا مع بعض عادي. لكن الألف تبقى إيه؟ ألف. إن شاء الله في التفصيل في القافية إن شاء الله نبقى إيه؟ ناخد تفصيل حلوين. طيب هناك 3 أعاضيد أخرى. تمام؟ إيه 3 أعاضيد؟
اللي هو المجزوم ده التام، وده اللي الناس كلها بتكتب عليه. قلنا المجزوم ايه؟ يبقى بنحذف العريض وايه؟ والضرب. تمام؟ هيبقى مستفعل فاعل مستفعل ومستفعل فاعل مستفعل ومستفعلان. تمام؟ يبقى انت مستفعل فاعل مستفعل وايه؟ ومستفعلان ومستفعل. تمام؟ وايه تاني؟ وممكن هنا يبقى مستفعل، هنا مستفعل برضه، ويبقى هنا برضه مستفعل. ماشي؟ ده كده المجزوم، وده قلنا ايه؟ قليل ما حد هتلاقيه كاتب عليه. ده اللي هو مجزوم الايه؟ البسيط. في بقى المخلع، وده اللي ايه؟ يعني في البعض كاتب عليه اللي هو ايه؟ اللي هو بدل مستفعل بتبقى ايه؟ متفعل، وهنا ايه؟ متفعل. يعني هتبقى نغمه ايه؟ مستفعل فاعل متفعل مستفعل فاعل متفعل. مخلع البسيط ده بيسموه ايه؟ المخلع اللي هو ايه؟ هنا متفعل، فين؟ هنا متفعل وهنا ايه؟ متفعل ومتفعل. يبقى العروض متفعل والايه؟ والضرب متفعل. ها؟ ما هو ده المخلع، هو مجزوم برضه، بس حاله خاصه ان ده متفعل وده متفعل. احنا قلنا ان المجزوم في عندنا مستفعل فاعل مستفعل دي بيجي معاه ايه؟ مستفعل هنا ومستفعلان ومستفعل. ومستفعل دي انا على العروض الاولى، دي العروض الثانيه، دي العروض الايه؟ الثالثه. مستفعل هتبقى هنا برضه ايه؟ اما بقى المخلع البسيط اللي هو ايه؟ له شهره متفعل وهنا ايه؟ متفعل. فانا ايه؟ لذلك انا عايز اركز جامد جدا على ايه؟ على البسيط نفسه، لان طبعا البسيط ده يعتبر ايه؟ يعني اشهر الحروف. طيب احنا قلنا اول حاجه ايه اللي فوق؟ مستفعل فاعل مستفعل فاعل، زي ايه؟ ريم على القاع بين البن والعلم احل سفك دمي في الاشهر الحرم. طيب هناخد بقى بعض الابيات كده على اول حاجه. لا المجهول الاول مستفعل فاعل مستفعل فاعل مستفعل، زي ايه؟ ظالمتي في الهوى لا تظلمي، يا مستفعل فاعل مستفعل فاعل مستفعل، ظالمتي في الهوى لا تظلمي وتصرمي حبل من لم يصرمي. انا مش عايز تعرف النغمه دي، لان انت اصلا مش عايز الدنيا تخش. انا عايزه منك النغمه بتاعت ايه؟ البحر. مش هديها اقرا كده. في برضه مستفعل فاعل فاعل ايه؟ متفعل. ما أقرب اليأس من رجائي وأبعد الصبر من بكائي، مستفعل فاعل مستفعل فاعل متفعل. في بقى اللي هو بتاع مستفعلان، زي ايه؟ مستفعل فاعل فاعل مستفعل فاعل مستفعل، ولت ليالي الصبا محمودة لو أنها رجعت تلك الليال، وتبقى مستفعلان في الآخر. تمام؟ ده المجزوم. في بقى مستفعل هنا ومستفعل هنا. مخلع البسيط بقى، مخلع البسيط مستفعل فاعل متفعل، اللي قلنا ايه؟ مستفعل فاعل مستفعل فاعل متفعل، كأبة الذل في كتابي ونخوة العز في جوابي، قاتلت نفسا بغير نفس فكيف تنجو من العذاب. ده المخلع البسيط. خلاص الكلام ده انا ايه بقول لك اساس تقراه تبقى عارف الكلام اللي داير، لكن المطلوب منك ان انت البسيط يبقى متمكن جدا جدا في الايه. فانت النهارده ان شاء الله المفروض ايه؟ المفروض يعني تحاول تجيب حاجه زي ايه؟ اي قصيده، والقصائد البسيط كثيره. عايز بقى مثلا تخش في حاجات في المتنبي بقى، فالخيل والليل والبيداء تعرفني، فالخيل والليل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم، أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي وأسمع كلمة من به صمم. فأنت عندك المتنبي يعني إيه القصائد كثيرة جدا جدا في إيه؟ على البسيط، فأنت تقرأها بنفس النغمة كده إيه وتثبت. تمام؟ طيب كده بقى إيه ناخد بقى كده مراجعة سريعة.
على البحر، اظن البحر البسيط سهل يعني بدون طاقه كده. طبعا الكتب العروض معقده جدا يعني انت زي ما انت شايف كده عشان تقعد تقرا في الكتاب هتلاقي قصص كتيره ومش هتوصل، لكن هو اللي مطلوب منك انت بحر بسيط تعرف ان ايه لو مستفعل وفاعل ومستفعل دي بتيجي فاعل ما بتجيش غير كده، وده الحرف اللي يقوم مقام ايه العلم. دي فاعل ديت فاعل بتيجي ايه يا اما فاعل يا اما فاعل، ومفروض بالعرض يكتب لك فاعل وايه فاعل وفعل هيلخبط لك الدنيا. انت تقول ايه فاعل دي؟ لا هو فاعل وفاعل ايه بقى؟ فاعل. وقلنا الحرف ده اي قصيده بتكتب على فاعل لازم هتلاقيها يا اما هنا حرف عين، ودي من غرائب بقى ان هم يخلوها فاعل. اذا كان هي اصلا القصائد ما تنفعش الا تبقى فاعل، القصائد نفسها ما ينفعش تبقى انت خليها فاعل فانت مش هتعرف الاسم هيبقى ايه فيها الوزن فيه حاجه تمام. فهي هنا ايه فهتبقى يا اما فاعل وايه وفاعل. دول ايه الضربين الموجودين، والقصه كلها هتلاقي الغالبيه معظم على فاعل وبعضها على ايه فاعل زي ايه بلد سعاد وكده تمام. طيب الزحاف عندنا هنا ايه الخاطب مستفعل بتيجي متفعل. طب هل ممكن تيجي مستعل؟ ده ايه ده قليل مستعيل فاعل مسكن ماشي. ثم وفي بيت لعبد الله بن علمة الضبي ولا يكون كمجرد حس لكم في غطفان غداة الشعب عرقوب في غطفان ماشي برضو ايه مستعيل. فقلنا الابيات ايه القليله ان تيجي مستعيل، لكن متفعل الاولى والهنا وهنا اول سطر واول عجز دي ايه بالاجماع ان حسب مستفعل او ايه متفعل تمام. الفاعل بتيجي فاعل او ايه او فاعل ما تجيش غير كده عشان ما تجيش ايه تلخبط معاك ايه يبقى فاعل او فاعل. الثانيه مستفعل الثانيه ومستفعل الثانيه هنا في العصر الحديث بالذات لا يستحسنون او حصل برضه حديث زي ايه زي ما قلنا مفاعيل كده خض مفاعيل، قال لك ان مفيش خض هنا وهنا لا يستحسنون تمام. ولكن طبعا ايه في الشعر برضه ايه موجود تمام. واقل درجات ممكن نقول صالح وقلنا ايه امثله تمام. الشيخ الحديث مش عليه لا هقول لك انا حاجه مش بكتوش. انت دلوقتي للاسف في الشعر في العصر الحديث معظم الشعراء تلاقيهم ضعاف في اللغه، يعني ما تلاقيش حد متمكن مثلا زي المتنبي او زي الشافعي او كده، فتلاقي مثلا ايه حاجه تنتشر حد زي مثلا قلنا الدكتور ابراهيم انيس مثلا قال ايه قال ان قبض مفاعيل في حشو الطويل ايه مثلا ناس يحسنها او لا تذوقها او راح قايلها مثلا. انت ده بيسمع وده بيسمع وده بيسمع، فبتلاقي عند العامه ايه عامه الشعراء واخد بالك. انا كنت ساعات مثلا اجي مثلا اقعد مع بعض الشعراء او كده نيجي نتكلم تلاقيه ضعيف جدا، يعني يكاد ايه معلوماته بالعروض مثلا يسمع من واحد قرا في كتاب، وطبعا القرايه في الكتب زي ما انتم شايفين تلخبط لك الدنيا كلها واخد بالك. فواحد يقول له دي غلط ما تعملهاش خلاص على كده ايه مش متتبع مش متمارس. انت تلاقي شاعر قوي دلوقتي قارئ في الشعر وقارئ في اللغه وزي مثلا شوقي وكده قليل جدا. وطبعا في وسط الهوجه دي مين اللي هتسمع صوت واحد فين واخد بالك. فبتلاقي مثلا تطلع ايه ان لا استحسن ذلك لا دي ولا دي واخد بالك. انت مفاعيل المره اللي فاتت شوف جبنا امرؤ القيس قايلها قد ايه وطرف ابن العبد والنابغه والناس دي كلها ويقول لك ان هي زحف قبيح. الناس دي كلها قايلها يعني امرؤ القيس والنابغه وطرف ابن العبد والدنيا كلها قايلها ويقول لك ان في العصر الحديث كان العصر الحديث دول اقوى من اللي قدام، مع ان هي الصوره كده ان الناس دلوقتي واحد بيسمع دي مش مستحسنه كده. تلاقي بقى العامه مثلا انت دخلت مثلا مسابقه واحد كتب قصيده او كده دخل مسابقه تلاقي اللي بيحكموها لو لقوا حاجه زي كده مسلاها يقول لك لا دي ما ده خطا واخد بالك. فده للاسف ده الواقع اللي موجود ان ضعف الناس دلوقتي ضعف الشعراء وضعف الناس النقاد في العروض وفي الادب وكلام زي كده بتلاقي ايه درجه الضعف وهم المسيطرين على القرار وهم المسيطرين كده. فايه اي حاجه زي كده بتنتشر خلاص. انت معايا برضه كان تبني الراجل ده مين؟ والعالم معاك انا بقول لك ايه انا ممكن ما يعجبنيش بحر مش سحاف انا مفيش مشكله، لكن انا بتكلم ايه احنا بنتكلم ايه القواعد اللي تقول لي ان البحر ده مثلا مهمل او مستعمل. ايه اللي يقول ان الزحاف ده مستعمل الزحاف ده مثلا قبيح او مثلا ايه مستعمل صالح
حسن بيعرف منين؟ بالاستعمال بتاع الشعراء. فطالب انا مثلا يجي لي انا مثلا زحاف زي بتاع قبض مفاعيل مثلا في حشو طويل، الاقي ان انا عندي الشعراء امرؤ القاسم استخدمه زي ما واحد قال لك مش عارف حاجه و80 مره في قصائده، ومش عارف بتاع ده طرف ابن العبد والنبيغه الزبيان وكل الناس دي كلها مستخدماه، واجي اقول لك بتوع العصر الحديث ما استخدموهوش فيبقى قبيح. ده كلام لا يقال يعني. ممكن من حته النقد بس يعني معاه كان بياخدوا حد فقالوا انت كان قبل في ثالث البسيط حاجه زي كده مش فاكر. لا انا عامه ايه بقول ان الامور دي في الغالب ان احنا الناس بتتمسك بيها او النغمه او كلام زي كده بتنتشر بايه؟ زي بس طبعا قبل ما فعله ما ينفعش تقول اكتر من ده لان الامثله عليها كتير جدا. دي مثلا هتلاقي بعض الابيات فيدخل في ضرب كده ايه؟ الصالح، والا بقى لو كان الامر كده يبقى كل واحد بقى ايه؟ يقول لك ده ورد عليه كذا وده ورد وانا لا استحسن ذلك ولا استحسن هذا البحر. وخلي بالك الخليل نفسه زي ما هنيجي نتكلم في المتضارب ممكن هنلاقيه ان هو مش كانش يستحسن المتضارب كده يعني. فالامر مش معنى ان حد ما يستحسنش بحر او حد ما يستحسنش زحاف او كده ان خلاص بقى اللي فيه. خدت بالك؟ ماشي. طيب نكتب كده، حد يعرف يكتب لنا حاجه عليه؟ رأسي يفور لخبث أظلمة. ايه؟ رأسي يفور لخبث أظلمة. رأسي يفور ليه؟ لخبث أظلمة. لخبث. طيب رأسي يفور لخبث جايبه كده مستفعل فاعل مستفعل فاعل رأسي يفور لخبث كده خبث في أغيلمة. رأسي يفور لخبث في أغيلمة. اشتمش في ايه؟ في أغيلمة. تمام؟ رأسي يفور. تمام؟ رأسي يفور لخبث في أغيلمة. نكتبه كده كتابة عربية. رأسي يفور ماشي؟ رولي خب ثم في أغير لمة. هيبقى رأسي يفور. رأسي يفور تبقى ايه؟ مستفعل. رأسي يفور رولي خب فعل للخب ثم في أغير يبقى ايه؟ مستفعل. لمة فاعل. يبقى مستفعل فاعل مستفعل فاعل. جيب له باقي. نعم؟ جيب له باقي البيت دوت. ده كمل باشا. لو عايز تكمل ماشي. لا بس باشا نصب مع النار عشان ما تخش زيت. لا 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 هدي. قلنا مثلا اصبر اخي احسن اخي احسن اخي. لا جيبها من نغمة. جيبها من نغمة. احسن اخي الظن في احسن اخي الظن في احسن اخي بضب كده ما تقفش. احسن اخي هو الشعر اخوانا بيكتب ازاي؟ ايه الشعر بيكتب ازاي؟ انا باجي انا دلوقتي انا عايز اكتب قصيده او بكتب بيت او بعمل ايه؟ هو كده اهو احسن اخي الظن مش جاي احسن اخي بظن بظبطها لغايه ما تيجي ايه؟ عندها بتلاقي الكلام ماشي تمام خلاص. وبعدين بقى بظبط ايه الكلام. طبعا لازم الكلام يبقى واضح طبعا الاوائل يبقى ايه؟ يبقى وزنه خلاص. ايوه هيبقى احسن اخي ايه؟ انا مش عايزك بس تقطع، انا عايزك بس تجيبها بالنغمه. قول كده احسن اخي فان الظن مقبول. صدري احسن اخي. ايوه صح. ان الظن مقبول. ماشي احنا مش هنجيب بس طبعا ده لو في تصريح وايه والكلمه مش ايه مش قوي بس مش احسن احسن اخي فان الظن مقبول. انا بقول على الكلمه هو قالها يعني مش دلوقتي احنا عايزين اي حاجه. طيب عايز اقول له وانتظري. طيب قول كده قول ماشي. يلا عايزين بيت كده. طب حد يقدر يكتب بيت كامل؟ ماشي قول كده. حفظي قليل ونفسي قد تحدثني. حفظي ايه؟ حفظي قليل ونفسي قد تحدثني. حفظي قليل. حفظي قليل. قليل ونفسي قد تحدثني. قد تحدثني. مظبوط ولا مش مظبوط ده؟
حفظي قليل ونفسي قد تحدثني. قطع كده وهكمل الشطر. كمل كده. فلتغتنم فرصة في اليوم قبل غد. فلتغتنم فرصة في اليوم قبل غد. مظبوط. فلتغتنم فرصة في اليوم قبل غد. طيب نجيبها كده نكتبه. حفظي قليل. حفظي قليل. ايوه. لون ونف. لون ونف. سيقة تحدثني. طب كده يبقى ايه؟ حفظي قليل ونفسي قد تحدثني. مستفعل فاعل. فاعل مش فاعل. مستفعل فاعل. فلتغتنم فرصة في اليوم قبل غد. فلتغتنم تبقى مستفعل ايه؟ مستفعل فاعل. مظبوط كده؟ أو مظبوط. طيب بتيجي مستعين في الحشو برضه هنا؟ يعني لو قلنا مثلا في اليوم لا هم استقبحوا في الحشو هيبقى ايه؟ هو انا قلت في الاولانيه هنا هيبقى ايه؟ قليل، ولكن طبعا في الحشو برضه هتبقى مواضع حشو. ما الاول حشو بس احنا قلنا في احنا قلنا دي عروض وده كله حشو. بس احنا بنقول ايه؟ ان هم قالوا مستفعل هنا مستفعل استخدمها الشعراء كثيرا. تمام؟ طيب حد عايز يكتب حاجه ثانيه ولا تمام كده؟ في بس تقاصد ده مش متاكد منه. قول لو قلنا انا مش اسمه مش متاكد، عايزك تجيبها بالنغمه مش تعرف انها ماشيه. قول كده. صبرا اخي فان الخير منتظرك. هي منتظرك. الكاف يعني الكاف تبقى ساكنه في اخر الشطر، الا بقى طبعا الكاف ده لو في ضرب، لكن في العروض هتبقى قبيحه ان انت تقف على الكاف. منتظر المشي او منتظر يعني ما هو بقى الشكل انت بتقعد ايه تحور لغايه ما ايه؟ لغايه ما توصل للمعنى اللي انت عايزه. قول كده. قول صبرا اخي فان الخير منتظر. فين؟ ما فيهاش تنوين عشان هو بالتكميل منتظر. لا منتظر عادي. لا في الشطر الثاني منتظر تكمله الشطر. يعني انت خدت كده منتظر. طب فين الشطر الاول؟ اللي هو بتاع راس يفوق. بيهديه بس. ايوه. طيب انا واحد بكمله. بحر بسيط جميل لا مثيل له وانه درة من اثمن الدرر. بحر ايه؟ بحر بسيط جميل. بحر بسيط جميل ايه؟ لا مثيل له. بحر بسيط جميل لا مثيل له وإنه ضرة من أجمل الدرر. تقولوا كده بالنغمة. بحر البسيط جميل لا مثيل له وإنه درة من أثمن الدرر. تمام. انتوا بقى ايه دوركم دلوقتي؟ احنا دلوقتي خلاص يا اخوانا يعتبر النهارده اخر بحر من الابحر الايه؟ اللي هي بقى المستعمله وكده. خلاص احنا ايه الباقي احنا عندنا هو السريع والمنسلح اللي هو فيه مستعمل ايه؟ خفيف. وبعد كده ايه الباقي ده ممكن ناخده كله. يعني ان شاء الله ايه الابحر اللي جايه هنجري فيها خدت بالك؟ يعني ممكن في مثلا ممكن في مره هناخد 3 ابحر ومره هناخد بحر. يعني ممكن ناخد السريع في مره والمنسلح في مره، او لو نقدر نجمعهم الاثنين في مره ماشي عشان ننجز. وايه تاني؟ المضارع والمتدارك لسه برضه ده عايز له مره. وبعد كده ايه وبعد كده عايزين بقى نخش في الشغل الحر، ناخد بقى ايه بقى تطور الاوزان بقى اللي هو موضوع التجديد في الاوزان والكلام ده والشغل الحر وكده. وبعد نتكلم عن قصيده النثر، وبعد ذلك ايه ناخد بقى القافيه. خلاص فعايزين ايه يعني ان شاء الله هانت يعني. فهي عايزين بقى تركزوا كده. في حاجه كانت السنه جت لي دلوقتي ان لو خلينا يعني جزء من الشطر
الأول اللي هو بقى عاملها من سبح زي المجتث. لو قلت بس بحر بسيط جميل مستفيد فعلا يعني لا ما تسيبه بس مع لسه ما خدتش المجتث. انت دلوقتي هتقول احنا خدنا المجتث لسه ما ناخده بقى شوف ماشي عشان بس نحطها دلوقتي في زيادة نقولها لا انت محطها بس المهم احنا ايه عايز تذاكر على اساس ان شاء الله اول ما نخلص يعني هيبقى تقريبا في محاضره واحده مراجعه سريعه وبعد ذلك ايه هيبقى في امتحان والامتحان يعني لا تتخيلوا ان الموضوع هيبقى سهل. يعني هجيب لك ابيات كثيره جدا وكله هيبقى شغل زي ما انت كده دي بحر ايه ده كذا كده هوقع لك حاجات مش ايه لا انا هقول لك يعني الاسئله النظري دي هقول لك هات كتاب فعشان ايه ما تجيش احنا دلوقتي قدامنا يعني ممكن اسبوعين ثلاثه نكون خلصنا. يعني النظري السؤال يبقى مش في النظر الحاجات دي؟ لا انا مش هسأل في النظري لو سألتك في النظري هخليك عايز تبص الكتاب تبص عادي. يعني انا مثلا قلت لك في النظري كذا بس انا مش هعتمد على النظري خالص. تمام؟ يعني انا كل انا النظري ده هديك الكتاب كذا بس اشوفك فاهم ايه في النظري. زي مثلا هنا ايه هقول لك مثلا دي فاعل ولا فعل؟ طب ليه فاعل ومش مثلا الضرب ده ليه فاعل وليه ما ينفعش فعل؟ خدت بالك حاجات زي كده اشوف بس انت مركز فين. واخد بالك؟ لكن كل الاعتماد هيبقى على ايه؟ على التطبيق. تمام؟ عندك سؤال؟ كل خلاص صفر البحر السريع بداية لمجموعة جديدة من البحور. البحر السريع الشعر الذي أتى عليه من العرب قليل. مستفعل مفعولا والطيش أن تعمل ما تشتهي وقد يساوي النحو فيه هنظارا.